صراحة من 6 أشهر تعرفت على شيء جديد كثير حلو. كل يوم الصبح ما فيني إلا ما أسمع صوته، يعني مش بس الصبح، كمان عشي بس أرجع من الشغل أعصابي بتروق، يعني كل شيء فيه تعصيب، كل شيء فيه stress بيروح مني. بصراحة رح أقول لكم شو هو، Smile TV.